هلا حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. وياكم عموري من قناة بيشو، رجعت لكم بفيديو جديد به المهمات مال الاسبوع السابع مال ال season الرابع. طبعا ندخل على المهمات ونشرحها سوية، اشرح لكم اياها. Risha, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you. طبعا المهمات اليومية، طبعا مال اليوم: اقتل عدوا واحدا باستعمال الجروزة. تروح تاخذ الجروزة من الصندوق، طبعا لما تطلع بالقاع من الصندوق اي drop تاخذه وتقتل واحد وتجيك المهمة اليومية. هاي للي ما فاتح Royal Pass. الفاتح ال Royal Pass تقول: الأول مهمة، أكمل 10 مباريات مع الأصدقاء، يعني تسوي invite، تسوي دعوة لأصدقائك ثلاثة أربعة وتكمل وياهم 10 مباريات، راح تجيك 100 تعديك. الثاني يقول احصل على منظار 8، scope 8، تحصله ب5 مباريات في الوضع الكلاسيكي، يعني 5 لعبات تحصل فيها scope أو 8 وتجيك المهمة. يعني فشي سهل، هاي اعتبره سهل، أول وثانية سهل. نجي على هاي الثالثة: اقتل 15 عدوا أو أكثر في مباراة واحدة، يعني تدخل مباراة، يعني انت اذا مثلا بال اوروبا انت مثلا بلاتينيوم ما راح تقدر تسوي هذا، يعني مستحيل، من سابع المستحيلات تقتل 15 الا اذا كنت انت يعني اسطورة باللعبة. فتدخل مثلا server اسيا، انت مثلا برونز، تدخل بيه وتقتل، تقدر تدخل يعني تقتل بيه 15 وتنفذ هاي المهمة. يقول لك المهمة اللي بعدها: احصل على درع من المستوى الثالث في 10 مباريات، يعني هاي هم سهلة، والله كل سهلة، يعني تدخل كل مباراة تدور درع 3 تاخذه، راح تنحسب لك نقطة بكل لعبة. يعني مو انت مثلا دخلت لعبة وتلقى درعين تبدل تنحسب اثنين، لا، هي كل لعبة تحصل بيه درع 3 تجيك المهمة. المهمة اللي يعطوك عليها 50: احصل على حقيبة ظهر من مستوى 3، يعني نفس ما نحصل درع 3 هم نحصل على الجنطة، يقصدون هم الجنطة الثالثة، هم بكل لعبة 10 مرات. يقول لك المهمة اللوخ اوصل للنهاية ضمن 3، يعني 3 مرات، 3 مرات توصل الثالث، يعني لو ثالث لو ثاني لو اول بثلاث لعبات. وين؟ بالوضع الكلاسيكي، يعني مو بالوضع ال arcade وهاي سوالف، لا، بالكلاسيكي توصل ثالث او ثاني او اول 3 مرات ويعطوك المهمة. يقول لك هنا اقتل 5 اعداء باستعمال الكار، يعني 5 مرات تقتل بالكار يعطوك المهمة، يعني والله العظيم كل السهلات. المهمة اللي بعدها تقول استعد اجمالي 1500 صحة، يعني كل ما يضربوك او تذب على نفسك رمانة وعالج نفسك، ذب على نفسك رمانة عالج نفسك، ها راح تكمل المهمة. يعني المهمة حيل سهلة وتافهة بالنسبة لي. يقول لك المهمة اللوخ: اقتل 5 اعداء باستعمال S60، يعني هذا السلاح ال S 6، ما اعرف اسمه هذا S 6، اي هذا اللي صاير مثل ال AK اعتقد، تقتل بيه اعداء 5 يعطوك المهمة. المهمة اللي بعدها يعني اوصل للفئة بلاتينيوم، اللي واصل للفئة بلاتينيوم قبل يعطون المهمة وينجحوا هي. فاتمنى يعني انه تستفادون من هذا الشرح، مهمات كلش سهلة، عدوهن حتى تاخذون. مثلا نشوف ايش موجود، انا هسه واصل ال RP مالتي 64، يعني اذا اكمل المهمات يمكن اوصل لحد هذا واخذ هذا، يعني كلش حلو، wow شلون حلو، حتى يعني فشي راقي. اعتقد هذا موجود هنا بال shopping، هذا موجود. لا انا شفته هنا، لا ما موجود، انا عبالي هذا هو طلع هذا. المهم حبايبي اتمنى انه استفاديتوا من هذا الشرح، ولا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس، واتمنى انه شاركوا فيديوهاتي حتى توصل للجميع. والله العظيم اذا تشوفوني استاهل الدعم فادعموني ولا تبخلون علي بالدعم، فديتكم حتى اطور القناة اكثر واكثر. و ما عندي اضافات اخرى. المهمات يمكن اوصل لحد هذا واخذ هذا، يعني كلش حلو، wow شلون حلو. حتى يعني فد شي راقي. اعتقد هذا موجود هنا بال shopping، هذا موجود. لا، انا شفته هنا، لا ما موجود. انا عبالي هذا هو، طلع هذا. المهم حبايبي، اتمنى انه استفاديتوا من هذا الشرح، ولا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس، واتمنى انه تشاركون، يعني شاركوا فيديوهاتي حتى توصل للجميع. والله العظيم يعني اذا تشوفوني استاهل الدعم فادعموني ولا تبخلون علي بالدعم، فديتكم، حتى اطور القناة اكثر واكثر. و ما عندي اضافة، يعني اضافات اخرى، بس راح اجرب شغلة لاخوياكم، انه اخذ الخوذة مال ارنب، يعني خوذة الظهر الارنب الابيض، يعني هذا اللون كلش حلو. يقول لك اشتري ب60 عملة وراح تجيك هاي، واشتري ب120 هم تجيك البدلة. والله خلونا نشتري ب60 مثلا، نروح على ايش نشتري ب60؟ انا عندي 190. عندنا هذا ب42. والله يمكن اشتري هذه، ادور شغلة ب60، هذا ب80، ايش اسوي هذا؟ والله كل شي مو حلو. هذا ب42، هذا ما عندي انا، هذا خل اشتري هذا. هذا مو دائمي، اريد دائمي حبيبي اني. دقيقة نشتري ما شنو هذا؟ اشتري هذا لو هذا، هذا ما اريده. زين ليش ما اشتري صناديق ب120؟ هذا صندوق، خلونا نفتح صندوق من هذا ونشوف تجينا البدلة لو لا. نقول يا الله بلكي يوم يطلع لي شي حلو. بسم الله، يا الله شو اسوي بهاي؟ يلا ما احنا المهم. صعدنا elite، جيد. بقت لي، خلينا نشوف والله جاتنا البدلة ولا. مثل ما تشوفون جانا بال RP هذا ناخذه، والله حلو هو هذا، يعني كبوس ما ادري شنو. باقي لي 73، خلينا نشوف ايش نشتري بيها 73، او نفتح بيها صندوق او شي. هذا الصندوق بيش؟ 180، هذاك 120، ليش؟ هذا من 180، 120، وهذا عندي صندوق بس اعوفه ما فتحه، واعوف الفلوس هم. كذبتوا عليه. خلينا نفتح صندوق من هذه، يا الله يطلع لي ال M4. قناع، يعني شنو هاي القناع؟ شو اسوي بيه اصلا؟ كذبتوا علي. المهم حبايب قلبي لهنا انهي الفيديو، اتمنى انه نال اعجابكم واشوفكم على خير. bye bye. كان وياكم عموري من قناة بيشو.